هو الانسان يقدر يسمع صوت الحوت الازرق او اي صوت تاني من الحيتان ولا ما يقدرش؟ السؤال ده بدأ يتداول في عقول الناس السنة اللي فاتت، ده كله بعد سماع صوت الحوت الأزرق على حدود ليبيا. وطبعا في ناس شافت الفيديوهات، طبعا انت مش هتصدقني ولا هتشوف ولا بتاع، انا نفسي ما صدقتش لما شفت الفيديو. انا هوريك الفيديو، روح شوفه. انسان ممكن يسمع صوت الحوت الازرق ولا لا؟ عايز اقول لك انك ممكن تسمع، يعني الفيديو اللي انت شفته ده مش متفبرك ولا في اي حاجه، فعلا الحوت عمل صوت عالي جدا انك ممكن تسمعه. بس هنا كل واحد فينا على حسب ودنه، يعني انت ممكن تسمع صوت عالي، واحد غيرك ممكن يسمع صوت واطي جدا مش باين في الفيديو، بس ده على حسب كل واحد. هنا الحوت بيصدر كذا صوت، عندك الصوت لما بينادي على اصحابه التانيين من الحيتان، وده بيبقى ب 230 ديسيبل. الديسيبل ده واحده لمقياس الصوت، واللي احنا سمعناه ده كان ب 188 ديسيبل. يعني هنا كان ممكن الانسان يسمع صوت الحوت، فانت اللي شفته ده فعلا صوت الحوت الازرق. الانسان عنده حيز للصوت، لو اقل منه مش هتقدر تسمعه، لو اعلى منه بكتير مش هتقدر تسمعه برضه، عشان لو سمعته ساعتها هيجي لك صداع وحاجات كتيره. هنا الحيز بتاعك من 20 هرتز ل 20 كيلو هرتز. وبعض المختصون اثبتوا انك ممكن تسمع صوت الحوت الازرق ضعيف جدا لحد اعلى حاجه اللي ممكن تبقى صرخه الفار لما انتوا مثلا بتموتوه. هنا الحوت الازرق صوته النغمه بتاعته ضعيفه جدا، ما تعديش ال 20 هرتز، فانا دي مستحيل تسمعها. لكن اللي انت سمعتها دي الصياح بتاعه العالي جدا. وفي حوت تاني اسمه حوت العنبر، الحوت ده هنا 10 هرتز، دي النغمه بتاعته بس، فانت مستحيل برضو تسمع صوت الحوت ده. فزي ما قلت لك اغلبيه الاصوات مش هتقدر تسمعها، لكن الصوت اللي حصل ده بسبب ان الحوت على صوته جامد، وده ما تعرفش ايه السبب، وانا برضو ما حددوش موقع الحوت فين لما سمعوا الصوت. في نظريه هنا بتقول ان الحوت ده ممكن يكون بعيد جدا عن المكان اللي اطلق منه الصوت، والصوت كان اعلى من 20 كيلو هرتز، علشان كده لما جالك كان ضعيف جدا، وممكن يبقى يعني وصل للحيز بتاعك فانت سمعته بهذا الطريقه. وزي ما قلت لك الصوت اللي انا وريته لك ده ممكن ناس يسمعوا بطريقه، ممكن ناس يسمعوا بطريقه تانية خالص. حلقه من سلسله غموض صوت الحوت الازرق، فطبعا ما تحضرش وتمشي، ودي لايك واشترك وفعل زر الجرس، ما تجريش يا اخي حرام عليك. لو كل واحد حضر واشترك هيبقى حاجة. لو كل واحد حضر وادى لايك هيبقى حاجه احلى. يعني انت بتحضر وتمشي ليه؟ في صفحه فيسبوك ادخل تابعني عليها يعني، واعمل لي شير، اعمل شير ابوس ايديك، شير يا جدع، يعني تحضر وما استفيدش غير احضر وفعل زر الجرس واشترك واعمل لايك. مش هطول اكتر من كده، سلام.